العظيم، خوالي الاعزاء ال فتله، سادة بني حسين وجاويد بني حسين وخوالنا العوادل وشيوخهم الاجلاء، جايين لهذا الحدث، وبعد هذا الحدث هو حكم قضاء وقدر، واحنا جايين بخدمتكم. شنو اللي يطيب خواطركم؟ واترك الحديث الى ابو جراح يتفضل، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. احنا نقول لعمامنا الفتله الحمد لله على السلامة، ان شاء الله صحة وعافيه. اليوم العادلي حاطب ديرة بن حسن، والحاطب ديرة بن حسن تسناوي ويبدع لينا، فهذا واحد من عندنا. القضية قضاء وقدر، القضية قضاء وقدر، والقضية ما مقصوده، والرجل اجاني للمضيف، الظاهر هو سائل شوي هناك علاقتي واخوتي، وقع علاقة خاصة وياهم، فورجنا على الموضوع. وقتها كان ابو عدنان قاعد يمي، فخابر داير سولف وياه بخصوص هذا الموضوع. فاحنا نعرف عن شوي هنا تجاويز، شوي هناك حق وزون، والناس اليوم جتكم وحلت ثناياكم جايبين ارضاكم عن الحدث اللي صار، واليوم جايبينكم السادة وجايبينكم هاي الناس المحترمة. الله يحفظك. شنو الله يحفظك، شنو اللي تامرونه، شنو طيب خاطركم؟ هم حاضرين. واحنا هي قوتنا بكم. احنا والحكم الله يحفظكم. والف رحمه على وانا عندي شوي ناس، انا اقول للسادة واللي قاعد تفضل اشربوا. اشهد الله.